يلي نفسك فيه شهادتي، يلي نفسك فيه شهادتي، خلي بينا يكون سلام. شفت طفل جاي معدي الصوت يا جماعه يا رب بعد اذنكم عشان نكمل الليله بهدوء. الصوت اهو. يلي نفسك فيه شهادتي خلي بينا يكون كلام. احكي على الشوق اللي داير جوه قلبي من غرام. يا ما شفت عيون بتذبح بس احلى عين في قلبي هي طبعا للمدام مع الشاعرة الكبيرة الأم لولو. يا رب. فاكر يا ريس أمر مكتوب بس عشان في شاعر على المنصة بس يا بعد اذن حضراتكم يا ريت نسمع الاستاذة اللي على المنصة. ليه؟ السلام عليكم ورحمة الله. أنا آخر حد. أنا حلم بجد. أنا طعم الملح وطعم الشم. أنا ليه ما بتحضن شمس خريف. أنا حد سيف. أنا أقوى ضعيف. أنا روح ومفيش للروح تعريف. القصيدة أنا شعري شال الهم المبدل فتح عينيه شاف الرصيف مردوم البس في إيدي وبيومي على ظهري ومسلماني الدنيا نايب هموم ما استقبلت في ثواني عقربها لابس نيابه في لحم عاري هدوم أنفض إيدي من تراب وجعي ولمسه بدمعي واكمل نوم سكتي اللي حفظت خطوتي دابت ومعلماني في الشقة محروم حوشت مهر الحلم ما كملش دمعي حبسته وخاطري بات مهزوم اليوم عيده وعالجراح امشي ادفع فاتورة عمر بيه ملزوم ضريبة اللي يعيش ما يحلمش يدق على قلبه لقب مظلوم ألمح ملامح غير في مرايتي متربطين زي بنفس الكون فواتير شقاهم وزعوها اقساط معاد سددها لسه مش معلوم الصبح اقطاعي بقربابه يجلد املنا يفر منا اليوم رصيف شقانا بجعادة طرقه بيعيب علينا اننا صابرين كل المعاني شهد على الغربه ونفير صفانها شقنا نصين جرار بيرمي في الضلوع حلم حمله جرار بيرمي في الضلوع حمله يحفر تجاعيد الشقه في العين وعيون بتصرخ من انين الجوع ومكفنينه بضحك على الخدين وليل يشد ضبابه على الجده يغطي لحم كتفنا بالكراتين لفين كعوب دايره امانيها تحس راحه او هنا لساعتين يا دنيا دباحه لفين راحه قطعتي سوريا وليبيا وفلسطين من يوم ما رسموا خطوطنا بحر من يوم ما رسموا خطوطنا بخريطه يفرقوا بينا باسم الدين يوسف حماتي من عجاب سبعه لكن نجلتي بتتباع الفرعين ومين اوحد كل اقطارك واخترتي انت تقسمينا لونين ما بقاش في بركه في عيشك الشمسي ولا اتون قادر يسد الدين ما ترجعيني يا دنيا لتاريخي ولا اسقطيني في بطن امي جاي أسعدتني يا أستاذة والله القصيدة دي جميلة.